السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا لعبة اسمها فوتو مالي. فكرتها بكل بساطة واللي واضح من اسمها انه تشتغل كمصور، مصور بمكان بعد ما اعرف شي عنه. وبس، يلا خلونا نبدأ. طبعا ادري صار لي 9 اشهر او 10 اشهر ساحب على القناة، بس صارت لي كم ظروف وعلى دراسة وعلى هيجي، فان شاء الله هاي الفترة حتفرغ للقناة وحتكون بالاسبوع يا اما مقطعين او 3 حسب اوقاتي. like واشتراك ويلا. day 1، يوم الاول، واللي واضح واكيد هي لعبة رعب يعني حسب المبين. turn on the fuse box in the back. الله، okay، اكو فلاش، شلون اطفي؟ هاي طفيت. okay، so لازم شغل ال fuse box اللي هو الكهرباء، بس من شغله غير لازم يعني بس هذا ال back بس اقدر افتحه. حلو. يمه، شنو هاي؟ هذا fuse box شغلته. الله، سد الباب، اقفل الاحتياط لان احنا بلعبة رعب، وكل ما زادت المساحة كل ما زادت فرص انه يكون اكو شيء يخوف، فلازم نسد الابواب، قاعدة يعني هاي بألعاب الرعب. نفتح الضوء هنا. اي الله، حياة جميلة بالضوء. فتحناها من ضوء، نفتح الأضوية كلها، ما عندنا شيء، حتى ضوء الحمام، بس ما راح ندخل الحمام. سد الباب. okay، so يقول grab the broom and clean the، okay، يقول اخذ الماسحة ونظف. شو ننظف؟ يلا تعال نظف هاي. يمه، والله صوت خوف. شو ذي؟ باب فتحت، what؟ انا سديتين. يلا مو مشكلة مو مشكلة، يجوز اني فتحتين بالغلط. نظف نظف نظف. هنا غالبا هذا الاستديو مال التصوير غالبا يعني. open the shop. يا الله، هنا يوقف هذا واني اجي اصوره هنا. افضل محل تصوير بالعالم. نعم، شلون ارجعها؟ لا، off ال flash. هاي هنا افتح المحل. يا الله، هسه شو اسوي؟ يلا تعالوا زباين، تفضلوا، محل محلكم. تنزيلات الصورة بربع. يلا هلا هلا حبيبي، تفضل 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 تفضل. عليكم السلام ورحمة الله، تفضل. بس عدل ظهرك شوي حبيبي. ايه تفضل، ايش تريد؟ اوه، يقول okay، عمو عذرنا شوي الكهرباء ضعيفة. يقول صار لي كل شوي انتظر على مود المحل يفتح ومن جديد، واريد صورة ابين بيها حلو. تدلل تدلل، حلو. اريد هذني، تعال هاي الكاميرا، اوقف حبيبي هنا. حجي با اول شي يقول لك okay، بس احنا نعطيك صورة. اي هيجي شوية شوية zoom. الله عمي، واحد position، بس شوية ايدك رجعها شوية اذا تريد. حلو، روح، احلى صورة بالعالم. يلا حجي، تفضل تفضل تفضل. هي هنا بالكاميرا. Yes، هي نقلت الصورة حجي. وين طبعت؟ وين طبعت؟ المفروض سناخذ لك ورقة. وين الصورة؟ لازم نصبحها. okay، ثواني، نروح على ال photos. هاي الصورة. الله، بابا عاش قد اسطوري، احلى الزبون جاني اليوم. هاي ال copy، ايش قد هو يريد؟ يريد 3، وال size يريد 3 في 4. تدلل حجي. هاي هاي بعد عندي صبغ هذا عندي هواية. هاي 3 غير 3 وساخ، 3 في 4 وعرضية مثل ما اني سويتها بالضبط. يا الله، تطبع تطبع تطبع، انتظر انتظر. الله، تفضل حجي، تفضل صديقي، شكرا، عشت ايدك عشت ايدك، افضل زبون جاني اليوم. تفضل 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 يا اختي، تفضل، ايش تريدين؟ تريد باسبورت، ف take the، okay. تريد خمس صور، 2 في 3 بورتريت. دليل، وين الكاميرا؟ فزيت. اي، قعدي قعدي. تريديها خلفية بيضة؟ شلون تريدي خلفية؟ بس قولي. لا لا، انا لازم اوقف على المكان. اي، هنا بالضبط. شوية حلو حلو. هاي احلى شي. على مود شنو؟ صورة مال باسبورت مال طيران، بحيث بس يشوفون الصورة يعطوش تذكرة هيك مجانية. ليش شوي؟ ضحكي ضحكي. عشتي شنو هاي؟ قومي، مو طقت الصورة. شو ما قامت؟ المفروض تقوم. خلاص، صورتك، والله والله صورتك. قومي قومي، بدي اسوي لك. ايش فيها؟ بدي تخوفني. تعال رجان، بدنا نكمل المعاملات. تعاي. ما عجبتك؟ تعال. ما عجبتها. ها، شنو هاي؟ انت مو تريدين صورة؟ تعال. لا لا، متر متر، لازم نلتزم بالعمليات. كلش حلوة. شوي شوي نرجع. كلش زينة. تعال يلا. ما هي حابة قاعدة، ما ادري ايش فيها. احنا نطق لها يا هي، ناخذ لها هاي. هاي احس حلوة صراحة. لو هاي؟ لا لا، هاي هاي كلش حلوة. تريد 2 في 3 الاخوت و color كل شي. اهي. معودة، كملت والله. هاك شو ما قامت؟ استغفر الله، طلعت اني فاهم سالفة غلط. بوتريت طلعت بالطول، بس شوي اني ما اعرف، يعني ما انتبهت. ضيعت خمس اوراق، حرفيا ضيعت file داخله خمس، شو اسمه، أو يعني ضيعت هواي صور. يعني هسه شنو الفرق اذا بوتريت او بالعرض؟ اخي تفلسف. ها، ثواني، قبل شوية. full full. تعال تعال، بس هسه اعطيك اياها كاملة. 2 في 3، 5. انت ضيعتيني يمكن 10، اي تقريبا 10. المفروض احاسبك اكثر، بس يلا. لا، انا غلطان، انا غلطان، مو مشكلة مو مشكلة. هاي ندبها بالزبل، وبعدين لازم ندب الزبل. تفضل تفضل يا اختي، شكرا، نورتينا. شنو اللي احنا لازم نسيت؟ هاي الباب، لان عيب هيك الزبون يطب. المهم، يا اخي السيارة تخوف. خلي ذب الزبل. طفت الكهرباء. okay، لازم اروح اشوف الكهرباء. زين، وين الزبل؟ ايش بيك؟ اوه اوه، خرب، والله فزيت. اخ، شو هذا طلع لي بالضبط؟ والله فززني، خرب يومه. يعني hello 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 حبيبي، تفضل تفضل. لا، okay، تدلل تدلل، بس شوي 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 شوي. دوك، قول يلا يا معود. هاي، اقعد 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 اقعد. متى تقعد؟ كيفك. اجيب الكاميرا. 9 يا مخبل، طالب 9، ليش؟ ايش عندك؟ okay، فلوس. فززت لي، بعدين فزز هيك. تريد بوتريت 4 في 9؟ تدلل. بس شوي شوي، اثبت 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 اثبت. بو عليه بو عليه، اثبت، cheese. ها هي، يلا تفضل حبيبي. بس شوية كهرباء ضعيفة، اعذرني. تريد 4 في 6 أكبر شي؟ تريد 9؟ ترى كلش هواي 9، بس بكيفك. وأنا باقيت 12. أنت خلصت الأوراق كلها. جيب هيجي، تاخذ. هاك حجي، حسابك على كل صورة 1000 دينار، جيب 9000. والله زين. ها، عشيرك عشيرك حبيبي. 15. جيب. حجي يمه، بس يطلع لي شيء منها. عذرنا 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 شوية. خلص الورق، اضطرينا نجيب يعني. مال الزبل شوية، كهرباء ضعيفة قلت لك يعني، عذرنا. تفضل تفضل، شفت ايدك. يراد لنا ink، ويراد لنا هذا اللي هي ال file، الظرف. حلو، اجي ويراد لنا هذا. هلو يمه، هلو حبيبي، تفضل. صورة غير. I need to get a photo taken that I can use. تدلل، بس وظيفة ما شنو؟ اكيد وظيفة مهرج بسيرك، بس وين هذاك تخوف حبيبي. بس اجيب لك الظرف واجي. ثواني، انتظرني انتظرني، ابقى قاعد هنا. اي عشت ايدك، خوش position. انتظرني انتظرني، مو تفليت، هسه اجي. هذا الطابعة مال الحبر، وهذا الاوراق. بقت زايدة 5، لا تخليها هسه هنا. هذا ذبه. جايك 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 صديقي. الله، مهرج full. ايش صار؟ ايش صار؟ ايش قطعة الكهرباء؟ يمه والله فزيت. عجيب مهرج. يمه والله خايف. هيطلع لي مرة ثانية؟ وين راح هذا؟ what؟ مختفي هذا. هلاو، انت اكيد اخت المهرج. My friend at school. ها؟ okay. دا تقول انه صديقاتي بالمدرسة دا يقولون انا ما اظهر بالصور من يطقوها. يلا okay تعال. بعد ماشي. اي عمي، اي. تريدين 2 4 في 6 تدليني. اي ها باش حلوش تبينيه بالصورة full. تديها اي. هاي تبينيه بالصور. اي هلا هلا هلا. ثبتي لو صديقاتك هذولي يغارون منك، شبيك؟ شوية عندهم نقص فيروحون هيك يغارون و إيه، هم هيك يعني ما يستحون عندهم سي. هاي 2 full. هسه تشوفين، شوفي وجهك حلو، كل شي موجود. حياتك موجودة. تفضل شكرا. بس.